دخلت كنقلب على دفاع المنتخب الوطني المغربي اللي غنشاركوا به في كاس العالم. تعال تشوف معايا ونتعرفوا على المدافعين اللي عندنا في المنتخب الوطني المغربي. شادي رياض اللي كنا كنتظروه غيكون معنا في كاس العالم، اليوم تصاب اصابه، اول مرة كيدخل اساسي او كيتصاب لينا. نايف اكرد اصابه طويلة الامد باقي ما رجعش. اشرف حكيمي اصابه، تصاب في المباراة ديال بايرن ميونخ اللي كان حكيمي اصلا مصاب ودخل زاد خلاها على راسو، ما كيفكرش لينا حنايا كمنتخب مغربي. عيسى ديوب 6 المباريات ما لعبش دقيقة. هادو هما المدافعين اللي غنشاركوا بهم في كاس العالم. نصير مزراوي دقائق معدودة ومعدوده جدا وقليل فاش كيدخل اساسي، واليوم ما لعبش حتى دقيقة، اليوم ماشي حتى مباراة، ما لعبش دقيقة اليوم امام ليفربول. والله يدير شي تاويل وصافي على هذا الخط، لا يبشر بخير هادشي.